بزاف منكم تاتيريكم ال photo profil تاع الصفحة تاعي وقلتوا لي حطي لنا الوصفة. هذه هي نفس الوصفة برك بدلت الشكل تاعها، وهذه انجح وصفه صابلي كل عيد نعاودها وما نتخلاش عليها، وهي اول وصفه اتعلمتها وزلت معتمدتها لحد اليوم، ما يتبدل شكلها ما تفسد، ناجحة 100% وتجي بزاف بنينه. ديري j'aime و abonner وخليك مع المقادير. درت 250 غرام زبدة، كاس سكر ناعم، la vanille، بيضة وصفار بيضة، 3 مغارف كبار زيت، خلطتهم ومن بعد درت كاس تاع المايزينا ولا نشا، غربلو كلش. ومن بعد لميتها ب3 كيسان وربع تاع الفرينة، قادرة تدي اكثر ولا اقل، ومغرفه صغيرة خميره الحلويات. تحبوا تخدموا بها direct ولا تخليوها تريح شوية في الفريجيدير باش تحكم روحها. ورحت فتحت العجينة، سيو تليسيوها شوي بيدكم الفوق باش تجي lisse، وديروا اي طابع تحبوه. انا درت ال ovale، راح ينجح لكم اي واحد. هنايا حطوا الحبة المثقوبه بالعجينه تاعها في وسط ال plat باش تنحيو هذاك الثقب. دخلتها على 180 درجه، ال four شاعل غير من التحت. صابلي عمركم طيبوه من الفوق باش يجيكم باهي. بعد ما يدي تحميره خفيفة نحيوه، لصقتو بالمعجون، حوشيتو باللوز، تحبوا ديروا noix de coco يتماشى معاه بزاف. وصفه هذه ناجحة لازم تسيوها.